من هذا السواد البية لا تخاف، التجارب تخلق بنادم مثلها. ترى أصعب خسارة من الخسارات التنسيك الخسارات القبلها. يا سلام، تلزمني الكرامة ويعت بي الشوق. وانا بينهن سيف وعلى اهلا نسل. الله. شوق يقول لي روح، العشق ما بي عيب، الكرامة تقول لي عيب تروح لا تندل. الله. وكابر بالنهار اضحك ضحكت شراع، بس بالليل حتى فراشي يتبلل. الله. ما ترهم تجي ساعة وتهود العين، وراها ارجع ازعلك وانا ارد ازعل. الله. تقول احبك ما قلت عنك ولا يوم، كان من علي حتى بردوده. الله. مو بكثر ما شافتني تعبان قالت منو العايف نعلموده. الله. وقلت لها يا رب انسان لو راح شلون يعيش، قالت عيشه سودة. يا عزام. ما مهتم بعد، يرحون يبقون، انتهى كل شو على الدنيا السلام. يا سلام. اصل مرحلة من اللامبالاة، نايم وانتظر يوم القيامة. الله. لو كسر الظهر مو مشكلة نقول، بس شو نقول وصلت للكرامة. الله.